هي ولادة عقيلة الطالبيين زينب سلام الله عليها، نسأل من المولى أن يعودنا في حال أفضل من هذا الحال، وأن يفرج عنا في القريب القريب العاجل، وأن يرزقنا زيارة زينب أيضا في القريب، وأن يفرج عنها ببركة ذكر الصلاة على محمد وآل محمد. صلواتكم ضعيفة، هذه زينب أم المصائب تستاهل صلوات حيدرية عباسية زينبية بأعلى أعلى أصواتكم. طبعا خارج عن برنامج القصائد اللي محاضرنها، زينب سلام الله عليها معروف زينب هي الدمعة، وذكر زينب دمعة، هذه أم المصائب، فلا بأس أنا راح أبدي مقدمة بيت حزن إلى زينب وراح أدخل في برنامج القصائد وما أطول عليك إن شاء الله، والله يعودنا وإياكم. أنا زينب عزيزة وما شفت كل ضيم، أنا زينب عزيزة وما شفت كل ضيم، إش عجب وحدي تتركوني تتركوني عندي ويا ابن أبويا عتاب، عندي ويا ابن أبويا عتاب، أسمع عتاب خلوني بل كنت بل كنت ترجع انفاس من قل القوم ضربوني، والله وبلشت سال معينه وبلشت سال معينه ويشوفها سود همتون، متناي على مهلك يا حاد الضعن، متناي ويا ريت ويا الجفيل اليوم، متناي خويا خبرك ازرق من الصوت، متناي ولا تنهض يا ليث الغاضري، ولا تنهض يا ليث الغاضري يا ضيري. بسم الإله تعبودي وتهجودي، وعليه ظل توكلي في مقصدي ربي وخلاقي وحرزي والرجاء، ربي وخلاقي وحرزي والرجاء، حصن الحصين ومن له مدة يدي، والحمد والشكر الجزيل والحمد والشكر الجزيل لجود
أرخى علينا فضله كالزرد ثم الصلاة ثم الصلاة على النبي المصطفى ثم الصلاة على النبي المصطفى والآل خير الخلق آل محمد إن شئتمون إلى الشفاعة في غيد ونجاتكم في الحشر من أهوائله إن ذكر محمد في محفل صلوا على الهادي النبي وآله أنا زينب وياها هواي مجروح أنا زينب وياها هواي مجروح ما أقدر أبد أذكر ألمها عمي وإذا أرسمها فرحة قلب نوح تذبحني من أتمع عن فهمها أنا زين وياها هواي مجروح ما أقدر أبد أذكر ألمها عمي وإذا أرسمها فرحة قلب نوح تذبحني من أتمع عن فهمها وإذا أرسمها صورة من المعاناة أشوف على السطر يدمع اسمها يا شاعر قدر يوصفها فديو جبل. عمي يا شاعر قدر يوصفها فديوم يا شاعر تمكن من نظمها حجاية ابتدت من دفعة الباب الشاعر أهل البيت صادق سويد عمي يا شاعر تمكن من نظمها حكايتها ابتدت من دفعة الباب الآخر كربلة ما حد رحمها إذا أمها قبلها شالت أحزان عمي إذا أمها قبلها شالت أحزان زينب بالمحن زادت علمها من دخلت علي زيد القصر قام هزت عرش يمه وما يهمها كد كيدك تقل لو واضح بهاي عم كد كيدك تقل لو واضح بهاي هي لهزمته لا ما هزمها بصلوات عمي هي التال غدت زينب هي الأول هي التال والكتاب الصبر قوامت هي التال انت ما رفع زينب
هي التايال رفعت وصارت للزينب يا عمي. ما تلاها ما تلاها عرفها الدهر عنها ما تلاها ومثلها ما اجا ولا حد ايه تلاها تلاها. عم الصبر كل يوم رتلها وتلاها ووقف ليها احترام مبكي القضية. هذه الأبوذية وأخذ كل القصيدة. عمي علّى علّى وحق الخالق أهل البيت علّى علّى إذا رايد شفل سبعين علّى علّى. عمي صوتك بس ثلاث مرات علي وصلنا على النبي خير البرية. نعم جواب بسيط ومستهل ما أطول عليك فيه، بس أحتاج توقيع عهد ورفعة إيد. وهذه زينب الله يرزقنا وياكم زيارتها إن شاء الله في الدنيا وشفاعتها في الآخرة. نعم والله مشتاقين، مشتاق لولا والله مشتاقين والله ما ناسين، والله مشتاقين والله ما ناسين. يا زينب يا زينب يا زينب، هذا جوابك. والله مشتاقين والله ما ناسين، والله مشتاقين والله ما ناسين. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب. سمعني صوتك والله مشتاقين والله ما ناسين، والله مشتاقين والله ما ناسين. يا زينب يا زينب يا زينب. هلا هلا بالشباب. أعيده بس ما شفنا الكراف. أعيده اللي عنده حاجة ويقسم على زينب برفعة إيده، وإن شاء الله ما تطلع من هالمأتم إلا بقضاء الحوائج. ارفع إيدك يلا شباب. والله مشتاقين والله ما ناسين. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب. هلا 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 يا بينا الشوق هواي بينا الشوق هواي والوفاي حنينا. نقسم بعباس هالإحساس يا ذينا. جمرة الميلاد والأعياد تجوينا. مولدك نيران وألحان قارينا. مولدك نيران مو ألحان قارينا.
والله متعذبين والله ما ناسين والله متعذبين والله ما يا زينب يا زينب يا هلا هلا وينهم وينهم مات من المارخ يا زينب يا زينب والله مشتاقين والله مشتاقين والله ما ايه والله يا زينب ايه يا زينب عم الشوق بينا يزود ما محدود كل ساعة الشيعي تدري زين وحسين واطباعة يزيد رد ردود عالمعهود واتباعه واحنا نصرخ دوم مو هاليهم بالطاعة ما كفاهم كل ذاك الظلم على زينب رادوا يجددون عليها ظلم ثاني لكن هيهات واحنا نصرخ دوم مو هاليهم بالطاعة بشيعتك تدرين والله ما ناسين بشيعتك ايه والله ما ناسين يا زينب يا زينب يا ايه يا زينب سمعني والله مشتاقين والله مش والله ما ناسي إيه والله مشتاقين يا زينب عمي الطار ذكرك دوم مو هاليوم ويانا الله ويب ذكراتش ما ننساتش وصانا والخدور بالروح لا ما يروح عنوانا خلهم يسمعون ويعرفون معنانا خلهم يسمعون ويعرفون معنانا والله متحزمين والله ما ناسين والله مت هلا هلا بشيعة علي والله ما يا زينب يا زينب يا زينب سمعوهم يا زينب بضعة المختار يا كرار يا سورة لخادم أهل البيت حيدر تركي الكربلائي بضعتي المختار والكرار يا سورة خدرك الموجود راعي الجود ناطورة كربلاء ظليتي وتظلين مستورة انت بالقرآن بالعنوان مذكورة انت بالقرآن كم عنوان مذكورة والله وبكل حين والله ما ناسي والله وبكل والله ما يا زينب يا زينب للشام للشام ايه يا زينب بعد يا زينب يا
هو مر العيش نقبل ليش بالراحة احنا عيدنا ارواح بس ترتاح بالساحة الكل محب ممدود راعي الجهود سباحة انت لا تهمين لا تبالين بسلاحة والله متجندين والله ما انا والله متجندين يا زينب لا غابت الأصوات يا والله والله عدنا هموم جنها غيوم مطارة إلهي بجاه زينب فرج هم كل مهموم يا الله والله عدنا هموم جنها غيوم مطارة للزيارة قلوب كثرة ذوب محتارة وش يطف الشوق بالمحروق من نارة بدل الأعمار وش ما صار بزيارة والله ليش جايين والله ما يا الله يا الله والله ليش جايين والله ما يا زينب يا زينب إيه يا زينب عمي يا زينب زينب ما تطخ الهم عمي زينب ما تطخ الهم رغم الرايد يذلها هيهات عم زينب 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 ما تطخ الهم رغم الرايد يذلها وقفت فضحة ابن زياد وخطبتها تسجلها شالت غيرة العباس عم زينب شالت غيرة العباس أبو الكلفات كافلها شالت غيرة العباس أبو الكلفات كافلها ها خوتي ها ها عمي ها عمي ويزيد والله ويزيد تودي وتجيب ويزيد تود ويزيد تودي وتجيب هلا ويزيد تود عمي إذا رايد شعارك توصف الحوراء يا احفظها على ظهر الغيب ما تكتب شعره للبيت صادق سويد عمي إذا رايد شعارك توصف الحوراية أحفظها على ظهر الغيب ما تكتب مذكرك القلم وتزعل العباس عيون عيون القلم من تنظر لزينب وإذا حجتك نسيت وللضرورة أحكام عمي حجتك نسيت قول الضرور أحكام كون اسم العقيل النوب يتحجبها خوتها وكون اللي يذكر زينب عمي كون اللي يذكر زينب يطلب رخصة من العباس كون اللي يذكر زينب كون اللي يذكر زينب ها
هلا بنورك يا بنت حيدر واخت عباس، عم تظل قبتك تشع رغما على الأرجاء يا ياس. هلا هلا يا هلا هلا بنورك يا بنت حيدر واخت عباس، تظل قبتك تشع رغما على الأرجاس، لأن بمر الإلهي القبة ما تنجاس. عمي لأن بمر الإله القبة، ها خوتي ها ها عمي ها عمي، أرواح القبتك نفديها، أرواح القبتك أرواح القبتك أرواح القبتك. أبيات الدعاء زينب، ذكر زينب ينذكرون كل الأئمة، لكن أذكر علي. يا علي يا علي يا علي يا علي، عمي لو نسينا نقول حيدر بالصلاة نبقى طول اليوم اسما نكرر. علي يا علي يا علي، واللي ينكر حيدر شنه الدليل؟ خلي ينظر اصل امه ومصدره. انت جاي يا انت جاي تقول شيلوا من الاذان. عمي وانا صار سنين ارجو المعذره، هي قل المعذره منين استميح ارد خبرك وخلي اقول لك ما جرى. عمي انا صار سنين ادور لمجال وبيها حطن باسم وبيها حطن اسم بن اشرف مره تدري من هباله خلي بالاذان. عمي تدري من هباله خلي بالاذان واكسر خشوم التعادي. حيدر أرد أصيح بصوت وبوقت الصلاة حي على العباس سبع القنطرة، حي على هلا حي على العباس، حي على العب. أنت أول من يخليك الأخير، علي يا علي يا علي، وهو من يصاب ينصف السرى. علي لو صرت آخر نعد من الأخير، يعني أول والوراك مزورة. هو لو ما حيدر الأول يصير ما نشوف أول نشوف الكل وراء. الكواكب تفتر بشف الإمام، هو لو ما حيدر الأول يصير. سيد عبد الخالق المحنى يقول هو لو ما حيدر الأول يصير ما نشوف أول نشوف الكل وراء. الكواكب تفتر بشف الإمام وين ما يرغب يفرها بخنصره، هاي تستاهل صلاة على الرسول ولا تعليها فزت بالآخرة. بيت الدعاء، وأسألك الدعاء، وهذه دائما وأبدا، ولا مال ولا ماي يا هال تفوح أزهار فرحتنا. اي جاوب، تفوح أزهار فرحتنا ولا مال وقلبنا بحب علي ثابت. ولا مال علي يا علي بساعة لا يا ولد ينفع، ولا ماي يا نفعك حب علي حاميل.